خلصنا وكالعادة number 1 مين؟ غاي؟ وين اللي صار ساعة مقول number 1 و number مدري شو؟ لا ما في ما في ما في اعطيني اعطيني انا. لا ما في انت guys، لان المركز الاول اعطوني هذا الدبدوب. قولي له مين فوز؟ كنت حخسرك والله، ما كنت حتطلع. اي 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 لعبة. جميل، ذاكرة الجميل. اسمع بالسنين. هذا بس انا فزت، هو قال انا بعرف شو الجائزة شو، بس هو قال اللي بفوز بياخذها. الدنيا الدنيا. و number 1 معي كل شيء، و number 1 number 1 انا، number 2 مصطفى، رغدة، غايث، لانا، سارة، ثائر. ثائر اكيد اخر، كنا متوقعين يعني. سارة ليش ما فزتي؟ سارة ليش ما فزتي؟ شو؟ ايه شو رايك؟ شو هاللعبة؟ شو هاللعبة؟ okay هاي يا جماعة هاي مجموعة الخسرانين، يعني حبيت بس اوضحكم اياها من بعيد انه هدول كلهم الخسرانين، وعندكم انا الوحيدة الفايزة هون، وربحوني هذا الكتكوت الحلو بدي احطه بسيارتي وبس. رغدة فزتي بالخروف؟ مصطفى عطاها الخروف. Guys الخروف كان جائزة المركز الثاني ومصطفى المركز الثاني فاعطاه لرغدة. بحب اقول اكثر واحد من العيلة. ايوه وانا شو حب بدك هاي؟ لا طبعا اختي ما اعطتها اياها. Okay او صراحة انتبهت انا، بتعرفي والله انا ركضت عشان اخذ الخروف عشان اعطيك اياه، بتعرفي؟ والله ركضت اخذ الخروف واعطيك اياه والله العظيم لما طلعت لي هاي. و number 1 معي كل شيء مبارك number 1.